بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. الفيديو بتاع النهاردة جميل وبسيط وسهل وموفر، ومش خاص بالفلاحين والأرياف والصعيد وبس، لا ده كمان خاص بأي حد ان هو يفرز الحاجة او يشيل الحاجة او يخزن الحاجة، سواء خضروات او بقوليات. اي حاجة عايز يخزنها، بيبقى كل واحد وليه طريقة. فاحنا هنخزن البامية النهاردة او نفرزها بطريقة سهلة جدا وبسيطة، طريقة الأرياف وطريقة الناس البسيطة وطريقة الناس اللي بتاعت زمان، اللي هي يعني بتستخدم الطبيعة في كل حاجة، وفي نفس الوقت يعني بتحتفظ بالقيمة الغذائية بتاعت الحاجة دي. البامية زي ما انتوا شفتوها بتخزنها، بتبقى الاخر حباية خضراء وجميلة. سواء نخزنها بثلاث طرق، بس انتوا تابعوني للآخر، هما كام دقيقة بس شوفوهم وهتستفادوا منهم. هنخزن البامية الصغيرة دي اللي انت بتطبخيها وطبخناها مع بعض، او انت شفتيها في الفيديو. طبعا طبخها سهلة، او طبخ الريف يعني سهل وبسيط جدا. وطبخت كذا حاجة من طبيخ الأرياف وعلى الكانون في فيديوهات قبل كده. هنخزن زي ما قلت لكم الباميه، هنخزنها بالصغيره دي. تخزنيها ازاي وتقعد معاكي لغايه اخر كيس؟ يعني الباميه موسمها قليل، بتبقى في الصيف ومش كتيره يعني زي باقي الخضار. فانا الفيديو اللي عدى خزنت اللوبيا، واللوبيا قعدت معايا اكتر من سنه، لدرجه ان انا بستخدمها دلوقتي، بستخدم اللي عندي مخزنه دلوقتي، والجديد انا بشيله مكانه وبشيل مكانه وهكذا. فانت بتخزنيه، سواء نخزن الباميه الصغيره ونخزن الويكا. في ناس كتيره او هي فعلا صعبه شويه في انك انت تشيليها متقطعه بالشكل ده وتحتفظ بخضارها، وازاي ما تطبخيها تبقى جميله. وفي نفس الوقت يعني في عجاله كده. طبيخ الويكا بالنسبه للريف او الصعيد او القرى او الحياه البدائيه، الحياه بتاعت زمان، الناس بتاعت زمان، الناس البسيطه، هم دول اللي انا بستخدمهم، مش اكتر من كده. دي في الويكا اللي طماطمايه وراس توم وجرن شطه وحبه ملح وحبه سكر، رشه ملح ورشه سكر، بس مش اكتر من كده. طبعا الطريقه سهله وبسيطه اقولها لكم في الوصف لو حد عايزها. لكن انا مش هطول الفيديو، لان كتير حتى اللي بيدخل يشوف الفيديو ما بيبصش للاخر، ولكن زي ما احنا بنقول ان احنا بنستفاد من بعضنا مش اكتر. فالباميه النهارده لغايه اخر حبايه بتبقى خضره وجميله، وداخل عليك رمضان، كل سنه وانتم طيبين. فبتحتاجيها في رمضان، تحتاجيها في عزومات، تحتاجيها في يوم ما يكونش عندك خضار، تحتاجيها تكوني انت مش فاضيه انك انت تنزل مثلا تجيبي خضار، او ولادك يجيبوا خضار، او جوزك يجيبوا خضار، وعندك اي ظرف ان كان يبقى موجود عندك، وده خير. خير، ويعتبر ببلاش او موفر جدا جدا. ما شاء الله ولا قوة الا بالله. نعملهم ثلاث طرق جمال جدا جدا. 2 ويكا، والطريقة التانية اللي هي البامية الصغيرة ازاي تخزنيها، وبمكون بسيط او بحاجة بسيطة جدا بترميها، هيحتفظ بخضاره لاخر لحظة. وزي ما انت شفتيه وانت بتطبخيه وتنزليه في التسبيكة، لان انا ما بحملوش في سمن، انا زي ما انت شفتيه في اول الفيديو بيبقى جميل جدا، وزي ما تكون عاملاه دلوقتي. دي بالنسبة للوكا البامية الكبيرة شوية، بس بتكون طرية يعني ما تكونش مخشبة. دي بقطعها كده وبستخدم لها اللي هو زي ما قلت لكم جرن شطة وطماطمايه وراس توم، مش اكتر من كده، ورشة ملح ورشة سكر. دي الويكا، وبتبقى زي برضو ما تشوفوها كده، او انا عملتها قبل كده، او اكتبها لكم في الوصف، سهلة جدا وبسيطة. في بقى طريقة يعني يمكن اول مرة تسمعوا عنها، ازاي انك انت بتعملي الويكا او تبنشفي او تفرزي او تخزني الباميه دي في شكاره فاضيه، شكاره من شكاره بصل، شكاره رز، شكاره توم، شكاره اي شكاره عندك. ازاي انك انت بتخزنيها في الشكاره دي؟ مش بلدي بس برضو بخزنها وعمل. ازاي بتخزنيها في الشكاره بالشكل ده؟ زي ما انت شايفه، ادي الشكاره اللي انا بقول لك عليها اهي. شايفه الشكاره ما شاء الله لا قوه الا بالله. طريقه اول مره تشوفوها، وفي نفس الوقت موفره جدا. والناس اللي عايزه تنشف الحاجه وما عندهاش مثلا سطح، او ما عندهاش بلكونه، ما عندهاش اي حاجه بتنشف، انا عملت الشكاره دي، انا عملت فيها الويكا زي ما انت شايفه، واقول لك طريقتها انت. دي الطريقه، دي طريقه الويكا، ونشفت فيها الشطه
وعملتها بابريكا وعملتها شطه مطحونه، ونشفت فيها الفلفل وطحنته، ونشفت فيها برضو الملوخيه، وكان في منتهى الجمال، حاجه روعه جدا جدا. اللي ما عندهاش بلكونه واللي ما عندهاش سطح واللي ما عندهاش مكان، بتاخد فيه باميه بتبقى مخشبه شويه، يعني هي ما تتعملش ويكه مخشبه زي كده. فانا لما بجيب الباميه بجيب كميه كده بفرزها، الصغيره لوحديها والكبيره لوحديها، ودي لوحدي زي ما انتوا شفتوا في الفيديو اللي وصل لغايه هنا. يصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم، عليه الصلاه والسلام. و... و... ويحط اللايك، يعني مش هقول لكم ما تحطوش، حطوا اللايك، انتوا كده كده ما بتحطوش، بس يمكن المره دي تردوا تحطوه. حطوا اللايك وصلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم، عليه الصلاه والسلام. والباميه اللي انت شفتها دي، الويكه اللي انت شفتيها دي بالمنظر ده، بتبقى زي الملوخيه المكرمه او الملوخيه الناشفه، وبيبقى طبيخها زيها بالظبط. صلى على رسول الله صلى